سيادنا. واحد السلام عليكم. وكيف العادة وانا كنضرب دويره في مستنقع التواصل وهو يبان لي واحد الفيديو، الصراحة ما عرفتش مالهم، ولكن نخليكم نتوما تشرحوا لينا اش واقع. انا اللي كيبان ليا هو بنادم ولا كيدير اي حاجة على قبل الفلوس ولو تكون على ظهر الكرامة ديالو. تنقول لها خوت ما تهزش، نقول لها ما تهزش الموتور، ما تهزش الموتور، لا ما تهزيش الموتور. كي غندير واخا شحال، فهمتي؟ يعني هادشي كتبو الله، ولكن صدمه، فهمتوا؟ يعني واحد الحاجة كتكون معول عليها ونشدو الحوايج وناخدو، فهمتي؟ وحلمنا، فهمتي؟ يعني واحد الحاجة كتعيشها يوميا، لا عندك، لا ما تمشيش بالزربه، لا اللي بغيتيها نجيبها ليك، ما تهزيش الموتور. هنا في مراكش الطريق صعيبه. لا اله الا الله. يا ربي صبرني، يا ربي صبرني في هذا النهار، ودعواتكم شريك، دعواتكم اخوتي بزاف، دعواتكم. ما تركبش في الموتور، هلا مولات الخالة، ما تركبيش في الموتور. حتى انا كنت فرحان بيه، كنت فرحان بيه. ها ويلي، ها ويلي، واش ندب الفراشط؟ وخليوني ندير الفراشط هكا، نقندب هكا هكا هكا، ونقول حي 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 على هاد الرحمانيين، على هاد الدريك الناقصة. واخويا وشد عنا دلومك وشد عنا ما تحداناك، وسير خليك في البلوكات ديال الرومانسية، وفرقنا عليك تبقى دير داك التمانكيل ديالك، هذيك تهبله وسرق العواد، سير ديرها مع راسك، ما ديرهاش علينا حنا. راس بيتنا المغاربه، راه العالم باسري تعترف بالمغاربه، راه اول بلاد تعترفوا بها الماسونيه الاوروبيين، اي واحد هما المغاربه. باش جيت انت غتبقى تدمدمنا راسك، داير بحال كوفيتي العيشه، نيفك داير بحال المقراج، جاي باغي دير تمنقل علينا، سير تمنقل على راسك، ما تمنقلش علينا حنا. غتجي دابا تتهرنط علينا، ها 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 ها، خويا حنا لا ندوخ. وكيف العادة خلونا ارائكم وتعليقاتكم حول هذا الموضوع، وتابعونا على قناتكم قناة ميكرو مغربي.